بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبديلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا عسة وعذابا أليما ويوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون رسولا فأخذناهم أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا سماء منفطرة فيه كان وعده مقولا إن هذه تذكرة من شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلاثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار عليما أن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن عليما أن يسكن منكم مرضى أو هارون يضربون في الأرض يبتغون لله وأهلنا يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله عرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم